اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب الأعلى القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد يا رحم الراحمين يا رحم الراحمين.